D'abord, à la présentation. D'abord, on les composants ou bien les segments d'utilisateur. Pour réaliser ce bit, le système GPS consiste à trois composants essentiels. Le bit du GPS كامل هو يديترمينا la position ديالنا هذا هو le bit. ولكن باش نوصلوا هذا البيت خاصنا 3 ديال لي كومبوزون اسونسيال. كاين كومبوزون سباسيال. شنو كومبوزون سباسيال؟ هما لونسومبل ديال لي ساتيليت. كاين كومبوزون كنترول هما لونسومبل ديال لي ستاسيون كاين في الارض كاين 5 والهدف ديالهم هما كيجيروا لنا هاد لي ساتيليت. لي كومبوزون يوتيليزاتور هما لونسومبل ديال ليوتيليزاتور سواء في الدومين ديال لا توبوغرافي وبيان الدومين سيفيل. الدومين سيفيل هو مثلا عندي سمارت فون، عندي سياره، عندي باطو كان بغي يعرف بوزيسيون ديالي. بالنسبه للدومين ديال لا توبوغرافي كاينين لي جي بي اس اللي تخدموا بهم في الدومين باش نلوفي بهم شي باراسير ولا شي حاجه. ابري غنشوفوا هادشي اون ديتاي. المهم قال لك 3 كومبوزون شنو الدور ديالهم؟ سي 3 كومبوزون بيرميت le calcul d'une position, l'altitude, longitude et la hauteur, par la détermination de la distance entre un récepteur et une morgue satellite. قلت ان هاد 3 ديال الكومبوزون كيمكنونا باش نحددوا لا بوزيسيون ديال هاد اليوتيليزاتور، هاد الباطو في هاد ليكزامبل. ولكن كيفاش كنحددوا هاد لا بوزيسيون ديالو؟ باش من خلال معرفه l'altitude, longitude, la hauteur par la détermination de la distance. من خلال كنحسبوا هاد المسافه اللي بين القمر الصناعي والباطو، ونفس الثاني هاد المسافتين كنحسبوها ومسافه اخرى ومسافه اخرى، ومن بعد كنديتيرمينو لا بوزيسيون. كيفاش كنديتيرمينو لا بوزيسيون من بعد غنشوفوها في الكور ان شاء الله. ولكن هنا كاين واحد الشرط، اون كونيسيون لا بوزيسيون ديال هاد لي ساتيليت في الاسباس. خاصنا الشرط الوحيد اللي كاين خاصنا نكونوا عارفين لا بوزيسيون ولا فيتاس ديال هاد لي ساتيليت، لي زوربيت ديالهم في الاسباس. هذا هو الشرط الوحيد اللي نكونوا عارفين باش نقدروا نديتيرمينيو لي كوردوني ديال هاد اليوتيليزاتور. بالنسبه لهاد لي سيغمون وبيان لي كومبوزون، كاين سيغمون يوتيليزاتور قلنا سواء سميتو سيغمون ولا كومبوزون كاينين نفس الحاجه. كاين سيغمون يوتيليزاتور يكومبوزي de l'ensemble des récepteurs d'utilisateurs du système GPS en tout point du globe. قال لك ان السيغمون يوتيليزاتور هما لونسومبل مجموعه ديال الاشخاص اللي كيستعملوا هذا الجي بي اس. وكاين فيه دو تيب، كاين ريسيبتور دو نافيغاسيون سادير هما دوك الناس اللي كيستعملوا الجي بي اس. مثلا عندك تليفون، عندك سياره اكسيتيرا راك كتستعمل الجي بي اس دو نافيغاسيون. وكاين لي ريسيبتور جيولوجيك اللي كيخدموا بهم في الدومين ديال لا توبوغرافي. بالنسبه للريسيبتور دو نافيغاسيون se présente sous la forme de petits appareils portables autonomes et qui peuvent fonctionner seuls. C'est-à-dire des appareils اللي كيخدموا بوحديتهم، ما محتاجين شي حاجه شي اوكسيلير لا يساعدهم. هنا ils donnent en temps réel la position du récepteur avec une précision métrique. هذا كيعطينا الكوردوني ديالنا سير بلاص، ما محتاجين حتى نمشيو للبيرو نكالكيلو الكوردوني ديالنا. سير بلاص كيعطينا اكس يغريك ديالنا، ولا بريسيزيون ديالو سينورمال غتكون فيبل لان غير مود كيعطينا الكوز مود كاين مود ابسولي ومود راديو. لانه في مود ابسولي كيعطينا لا بوزيسيون ديالنا. اما لي ريسيبتور جيوديزيك حنا اصلا ما محتاجينش في هذا مثال التليفون ديالك، ما محتاجش انا لا بريسيزيون تكون ميليمتر، محتاج لا بوزيسيون ديالك فين كاين بالضبط صافي. بالنسبه لهاد لي ريسيبتور جيوديزيك sont destinés à un fonctionnement en mode différentiel nécessitant deux récepteurs. Dans ce mode, les calculs de position sont généralement effectués après les mesures post-traitement. قال لك ان في هذا المود ديفرونسيال خاص توجور تخدم واحد المود ديفرونسيال، خاص توجور يكون عندنا جوج ديال الريسيبتور، واحد مستاسيوني فوق واحد البوان كوني والوطخ مستاسيوني فوق واحد البوان انكوني، على الاقل جوج. ولكن في الدومين ديال المحافظه خاص تكونوا 3 مستاسيوني وكان عندنا واحد البارادور ولا واحد مستاسيوني فوق بوان انكوني. ابري غنديطيو مزيان في هاد النقطه، لان هذا هو لو بيت كامل ديال الجي بي اس. وهاد مود هاد لي ريسيبتور جوج ديال الشيء نقراو الجي بي اس. وبالنسبه هذه قال لك هنا ان جينيرالمون افيكتي ابري لي ميزير، ان لا بوزيسيون ديالنا غالبا كنديتيرمينيوها حتى كنرجعوا للبيرو، ولكن ماشي دائما. بالنسبه في مود غولاتيف ارتيكا سينيماتيك ارتيكا لا كيعطينا الكوردوني تا هو في التيران. داكشي قال لك هنا جينيرالمون ماشي توجور. المهم بعد غندطيو هادشي كامل في الكور ديالنا. بالنسبه للسيغمون دو كونترول، لي سيغمون دو كونترول شنو هما؟ لونسومبل ديال لي ستاسيون او سول qui permet de gérer en permanence le système satellite.
هما واحد لونسوم ديال لي ستاسيون كاين في الارض واللي كيجريو لينا هاد لي ساتيليت. اش كيديروا السويفي ديال كاع لي ساتيليت اللي كاينين في السماء، كيفيريفيو الفونكسيونمون ديالهم واش هاد الساتيليت خدامين مزيان ولا لا، كيكالكيو لي بوزيسيون ديالهم. قبيله قلنا ان باش نعرفوا لي كوردون ديالنا خاصنا نكون عارفين لي بوزيسيون ديال هاد لي ساتيليت في الاسباس. شكون تيكالكي لنا لا بوزيسيون ديال هاد لي ساتيليت في الاسباس؟ هما لي سيغمون دو كونترول. سي بون. وبالنسبه شحال من سيغمون دو كونترول كاين 5 ستاسيون دو كونترول اللي كاينين في الارض. وكاينه اهم شيء خاص تعرفوا ان كولورادو سبرينغ هي ستاسيون برينسيبال ولا ستاسيون ميتريس، هي اللي كتحكم في لي زوتر ستاسيون. كاين هواوي، كاين اكسيسيون، اكسيتيرا، المهم كاين 5. كاين كولورادو 1، هواوي، جوج، اكسيسيون 3، هذا كجولين 4، وكاين هذا ديوغو 5. بالنسبه لي ستاسيون شنو الدور ديالهم؟ لي ساتيليت reçoivent des informations de 5 stations de contrôle situées au sol. Ces informations ont permis de régler la position orbitale et la vitesse du véhicule spatial. قالك ان الجي بي ان الساتيليت كيرسل واحد هاد لي سيغمون دو كنترول كيرسلوا واحد لي زانفورماسيون الجي بي اس. هاد لي سيغمون دو كنترول كيرسلوا واحد لي ساتيليت، هاد لي سيغمون دو كنترول كيرسلوا واحد لي زانفورماسيون هاد الجي بي هاد لي ساتيليت. وهاد لي ساتيليت ملي كيوصلوا ديك ليزانفورماسيون الا كان شي واحد لا فيتيس ديالو نقصات ولا شي حاجه كيزيد في لا فيتيس ديالو، وكاين شي واحد خرج من لوربيت ديالو كيرجع للوربيت ديالو، وكاين شي واحد فيه شي مشكل كيحاول يصلح. سي بون. بالنسبه للسيغمون سباسيال هما لونسوم ديال لي ساتيليت اللي كاين في السماء. بالنسبه للجي بي اس راه كاين 24 ساتيليت قلنا هما اللي خدامين، و دوت ساتيليت نون فونكسيونيل بمعنى ما خدامينش. في حاله وقع شي ساتيليت من هاد 24 ساتيليت وقع فيه شي بروبليم، كنجيبو لي ساتيليت الاخرين اللي ما خدامينش، يكونوا شي 4 ولا 6 تقريبا، كنرومبلاسيو بيه. وبالنسبه قلنا ان هاد لي ساتيليت كاين 4 ديال زوربيت، كل اوربيت فيه قلنا كاين 4 ديال زوربيت، كل اوربيت فيه 6 ديال ساتيليت. وقلنا انا لالتيتيد ديالو 20000 كيلومتر تقريبا. وقلنا المهم شي كان واش نقولوا في هذا الكومباريزون شي التفاصيل كانوا واش نقولوا. المهم وبالنسبه بالنسبه واحد المعلومه مهمه بزاف خاص تعرفوا ان الجي بي اي ان لي ساتيليت فيهم واحد لوغلوج اللي داخل ديالهم تري هوت بريسيزيون. تقريبا لا بريسيزيون ديالهم هي 10 على بويسونس موان 13 سكوند، لان مثلا حنا الساعه اللي عندنا خدامين بها حنايا هي تقريبا لا بريسيزيون ديالها بالثانيه، ولكن هذه لا بريسيزيون ديالها راه 10 على بويسونس موان 13 ثانيه. بحال لوغلوج تري بريسي. و10 ماشي اغلوج عاديه، هي كتكون عندهم بحال لوغلوج اتوميك، بمعنى بحال لوغلوج ذريه تقريبا. وبالنسبه لافي ديال لي ساتيليت كتكون تقريبا من 7 سنين ونص حتى ل 5 سنوات، معنى لا ديغ دو في دو ساتيليت شحال المده هو تيبقى خدام، من 7 سنين ونص تقريبا ولا ماكسيموم 5 سنه خاصنا نبدلو ديك الساتيليت. المهم اليوم شنو لي سيغمون دو كونترول، لي سيغمون تيليفاتور، لي سيغمون سباسيال، و لا سيونس الثانيه ان شاء الله غنكملو الكور ديالنا.